السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بكم في قناة غازل. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم الكعك. صراحة الكعك اللي تيجي اكثر من رائع، تيجي منسم وزوين، ساهل في التحضير، ما فيهش كتر التعقيدات، عجينة لي ساهلة، مقادير لي بساطين، اهم تنحصلوا على نتيجة لي زوينة، واحد المذاق لي رائع وزوين، تيجي كله منسم، ساهل في التحضير. شوف الشكل ديالو، صراحة تيجي زوين ورائع، ما فيهش كتر التعقيدات. ندوزو المقادير. طريقة التحضير: تناخد واحد الاناء نضيف فيه 2 بيضات، نضيف فيه واحد الكاس تاع سنيده ديما بلا بابريكا، كاس تاع العنبه، كاس تاع الجنجلان، واحد معلقه كبيره النافع اللي دقاها، معلقه كبيره حبه حلاوه، كاس تاع الزيت، كاس تاع الحليب، واحد 3 المعالق كبار تاع ما زهر، واحد 2 شاشيات تاع نكهة الزر. صراحة تعطي واحد المذاق لي رائع وزوين. كاس تاع الزبدة اللي مذوب. صافي تنجمع نطرب الخليط مزيان، تيستوعبوا مية جميع المكونات بحال هاد الشكل. من بعد فاش طربت المكونات ديالي مزيان، في هاد المرحله تنبدا نضيف الدقيق بشويه بشويه. الدقيق اللي تيكون مغربل قبل، تنضيف واحد 2 بيكنج باودر من وزن 7 غرام. صافي تنخدم بحال هاد الشكل. بالنسبه للدقيق ما نضيفش الكميه كامله، تنبقى نضيف بشويه بشويه. من بعد فاش دخلت الكميه الاولى تاع الدقيق، تنعاود نزيد شويه عاوتاني، ونبقى خدامه نفس الطريقه بشوي بشوي باش ما تقطعش معنا العجين. ضروري خاصها تبقى رطبه. تنعاود ندير الدقيق باقي خاصها واحد شويه. تنجمع تاني العجين ديالي بحال هاد الشكل. من بعد فاش جمعت العجين، تحصلت على بحال هكا، تجي واحد العجين اللي رطبه باش يجي معنا الكعك رطب وزوين. شوفوا العجين تنحصلوا على رطبه بحال هاد الشكل، تنحرتوها بحال هكا، ما تتشقق ما والو، تحرت ما تبقى معنا رطبه. صافي تكون جاهزه العجين. تنجي بحال هكا، نجيب حربول، ما نديروش كبار بزاف، تنطلقوا بحال هاد الشكل. طريقته لي ساهله، ما فيهش كتر التعقيدات الصراحه، وكتر تطليب واحد النتيجه اللي زوينه وكله منسم.
تنجيب واحد السكين كي تلاحظوا معنا بحال هذا الشكل، تنبدا ندير اشرطه بحال هكا، مزيان لي بسيط. تنجيب الجوانب تلصقهم كي تلاحظوا معنا، نورك عليهم مزيان باش تلصق معايا باش ما تحل معاياش. شوفوا الكعك كي تيجي صراحه تيجي واحد المنظر اللي زوين ورائع، ساهل مفيهش كتر التعقيدات بزاف. صافي تنبقى مستمره نفس الطريقه، تنحط واحد لاطه اللي تدخل الفرن، تنبقى مستمره نفس الطريقه العجين كامله تنساليه. من بعد تنصفهم فواحد لاطه اللي تدخل الفرن، تنجيب واحد بيضه مع قوه سريعه الذوبان، شويه تاع الخل، تنضربهم مزيان، تندهن الواجهه ديالهم بحال هكا، تندهنهم كاملين نفس الطريقه. من بعد فاش دهنت الكعك بحال هذا الشكل، نزينو بشي تاع الجنجلان بحال هذا الشكل، تزين لي بسيط. الفران اللي تنشعل عليه قبل يسخن على الحراره 150، تندير لها فيا من التحت حتى نحس بهم طابو، نعاود نشعل عليهم من الفوق حتى يتحمروا، ياخذوا معنا اللون الذهبي. طريقه الطياب لي ساهله، واللي عنده فران الغاز تشعلوا عليه من ديروه من الفوق حتى يتحمر معكم، تعاودوا تهبطوه لتحت على عافيه تكون مهيله. شوفوا الشكل ديالو كتجي صراحه تيجي واحد الكعك لي زوين ساهل، اهم المذاق اللي رائع ومنسم. نتمنى اقتراح لي منال اعجابكم.